وتجيو لهاد الغرفه تذاكروا على المشاكل ديالكم، ما كاينش اللي كيتناقش على هادشي، هو مشكل كبير يعني في هاد ما كلشي يتعالج، دا مشكل اي حاجه نحطوها في البرنامج، الحكومه اي حكومه جات راه كتحل المشاكل، ولكن ما حناش عليها كتحلوا. على كل حال الا سمحتوا دابا نتكلموا فقط على واحد النقطه هي مهمه اساسيه ديال الطرق بيننا، هو التكوين. خصنا نذكروا كيفاش حنا كيفاش غنكون السي صلاح الدين وسي حنجي نتوما غادي تكلفوا بهذه المساله هذه من هنا للطاقه. هو تكلمين على كيفاش على السيد المدير الطريقه كيفاش غنكونوا مع دار المقاول كيفاش غنشتغلوا. تتكلم على التكوين صلاح الدين كيفاش la vision ديالو هو يهمو بزاف هو ديك لاكومبانيمون بوست كرياسيون. حنا غنعتمدو نكريي هاد لوطو اونتربرونور هاد الكورتور ولا اكومباني تكون دابا نقولو 5 années زعما ابخي لو مونتاج ديال لو بروجي و لو بروجي ان شاء الله على جليك. حنا ما كرناش اوطون كو سونتر ديال ليكوجير اللي تابع الغرفه، اون ترافاي اون كولابوراسيون مع دار المقاول باش نديرو دي تيماتيك دو فورماسيون على القضيه دونتربرونيا ستاتيو اوتو اونتربرونور. نشوفو حتى المشكل ديال لي سي او دابا بور باش يعطيو الناس دي كريدي او ليو دو باش كوم سا غتكون ا دوبل ترونشون بور غارونتي لا ترانزيسيون من الفورميل من لانفورميل للفورميل باردون. هذيك الاولى دونك كنشوفو اون بريبار لي تيماتيك on prépare un bon plan de communication des ressortissants d'IENA, comme ça pour aller vers l'avant, garantir les meilleurs résultats avec le projet de la Kachallah en partenariat avec le Rodfa ou le Tijaleko. Le taux de rentabilité, le passé que j'avais sur les taux de crédit qui est sur la durée des crédits qui est sont des éléments techniques. اللي هما اصلا الكليون ما عارفهمش 100%. حنا عارفينهم ولكن ماشي شي معرفه اللي كنا نسهلوا على البنكه باش الكريدي يدوز رابيدمون وما يكونش يتعطل ولا شي حاجه. بارفو كتدفع الدوزي وكيرجعوا علاش باسكو يقول لك رونتابيلتي انسوفيزون باغ اكزومبل. علاش باسكو هذاك لو سيكتور ولا لونسينتي ديالو ولا البروموتور عنده لونسينتي ماشي كبير بزاف. وكاينين دي كريتير اللي عارفهم لا بنك ما عارفهمش ني لو كليون ني لو كونسيي ديالو حتى هو ما عارفهمش. بغينا نقربوا شي شويه لهاد لي كريتير وهاد لي زيليمون دو طرافاي باش نسهلوا لو دوسي يدوز لافون يدوز مزيان ما يتعطلش بزاف. Le desk pour la réussir, pour faire réussir un peu l'aboutissement d'un dossier غادي يكونوا في الكادر وغادي نحاولوا نبنيوه باللي غادي يتقبلوا المؤسسه. Quels sont les critères pour que le dossier ait le maximum de chances pour aboutir. هذا هو الهدف ديال البروجي. شنو غادي حط تحديات واحد. وهذا الديسك اللي هضرنا عليه الى تفاهمنا مي ابارامون راه تقبلتيوه vous êtes d'accord pour l'idée. Cette personne-là, si une personne ne suffit pas fleuroche, il y a بعض المرات إذا شفنا بأن كاين الرواج, je vous assure qu'on peut ramener voire 2 ressources supplémentaires. Si une demi ou la 2 demi-journées, je l'ai dit tout à l'heure, on peut faire. هذوك الناس اللي دار المقاول اللي بعض المرات كيعينوا الزبناء يجيو لعندهم, s'ils sont plus utiles ici, moi sur les 8 ou les 9 ressources que nous avons là-bas, on peut ponctionner 2 ou 3 et les installer ici momentanément. Il y a des solutions pour tout. غير خاص تكون la volonté, une volonté. حنا la volonté كاينه, je vous donne ma parole. Il faut qu'il y ait des convictions. Et là, le pays a besoin de nous, et là, le pays a besoin qu'on matche un peu nos compétences pour aller de l'avant. Nous on y croit. Certaines personnes disent que la chambre de commerce ils font plus de politique. Les chambres de commerce font plus de politique qu'autre chose. Iliad est un homme que je connais, c'est un client de la banque, pour ne rien vous cacher, qu'on connaît depuis un moment. On sait qu'il est pragmatique, on sait qu'il a intérêt aussi. هو مقتنع بهذا الشيء بعدا اللي كيدير والمصلحه ديال الجميع بانه يواكب يزيد للقدام ويخلي. حنا كنا حنا دايزين في الحياه من دابا عام ولا 5 سنين السي بعباد يمكن غيمشي يدير حاجه اخرى, خص يخلي اون امبرانت بور حتى حنا في المؤسسه ديالنا كممثلين اون في تو بور غاردي اون ايماج دو كاليتي. الناس اللي غادي يجيو من بعد يقولوا الله يرحمها روح هذا السيد راه واكب ودار وعطى شي حاجه. سي نوتر اوبجيكتيف. بيان ايفيدامون حنا
encore une fois, il agina, on est convaincu qu'on peut faire des choses ensemble. Comme quand j'ai la conviction, c'est la conviction, on sait pas je sais faire ça. Mais si on a pris de notre temps et on a réfléchi à ce qu'on allait dire, on a une conviction qu'on peut faire aboutir des choses intéressantes.